بسم الله الرحمن الرحيم. إذا هذه مناسبة كريمة إن شاء الله بمناسبة نزول أول طائرة في المطار ديال بني ملال الدولي، وهذا تتويج ديال العمل المشترك اللي قامت به واحد المجموعة ديال الفعاليات الجهوية والإقليمية، سواء البرلمانيين سواء مجلس الجهة سواء المجالس الإقليمية، ثم القضية ديال المساعدة ديال السيد وزير التجهيز، ثم قبل هذا وذاك المساعدة الكبيرة ديال جلالة الملك. فإذا الحمد لله هذه بداية حسنة ديال انطلاقة ديال الجهة إن شاء الله. تنتمنى إن شاء الله زيادة على المجموعة ديال المشاريع اللي تمضات أمام جلالة الملك، بحال القضيه ديال الطرق الرئيسيه اللي غتفك العزله على الجهه من ناحيه دمنات، من دمنات الورزازات، ومن القصيبه للتنغير، والطريق المزدوج بين الفقيه بن صالح وسوق السبت. ان شاء الله احنا تنفكروا ان شاء الله باش نكملوا القضيه ان شاء الله بالمساله ديال القطار ان شاء الله، وبكليه ديال الطب ان شاء الله، باش المنطقه تكون في المستوى. لا الحمد لله هذا تتبين انه كاين تقدم، رغم ان يعني الاكاذيب ديال المغردين، ورغم ان العراقيل الحمد لله العمل الحكومي باين، وهذا يعني تتويج من التتويجات ديالو. هذا العمل اللي بان في واحد المجموعه ديال الجهات، بحال الجهات ديال تادلا الزلال اللي كانت من الجهات المقصيه. حنا تنشوفوا الحمد لله انها جهه اللي ولات تقريبا بحال الجهات ديال المملكه.